ليست هناك إجابة واحدة عن سؤال متى تستسلم المرأة للرجل عاطفيا وجسديا؟ فالنساء مثل المعادن تختلف درجة مقاومتهن للحرارة، وكما ينصهر الألومنيوم سريعا تستسلم بعض النساء سريعا، وكما يقاوم النحاس درجات الحرارة العالية تقاوم بعض النساء إلى اللحظة الأخيرة. ولتحديد إجابة دقيقة عن هذا السؤال، يجب على الرجل أن يفهم نفسية وسيكولوجية المرأة التي يتعامل معها كحالة فريدة لا تشبه أي امرأة أخرى. فلكل امرأة نقاط أنوثة تحب أن يكتشفها الرجل وأن يتفاعل معها، وبعض هذه النقاط تمثل مناطق ضعف للمرأة، لكن البعض الآخر يمثل مناطق قوة. فمتى تستسلم المرأة للرجل عاطفيا وجسديا بالتفصيل؟ تستسلم المرأة للرجل عاطفيا عندما تعرف أنه الرجل الذي سيحقق لها الأحلام التي طالما حلمت بها في صغرها وفي فترة المراهقة. أولا، عندما يشعرها بالأمان. قد تتنازل المرأة عن بعض هذه الأحلام أو تعيد ترتيبها حسب الأولوية، لكن هناك أشياء لا تتخلى عنها أبدا وهي في القائمة التالية. فأغلب النساء كائنات هشة في داخلها تبحث بشكل غريزي عن الرجل الذي يحقق لها الأمن النفسي. والشعور بالأمان هنا المقصود به في المقام الأول أن يكون الرجل قادرا على حماية المرأة من التهديدات التي تراودها منذ أن كانت طفلة. فالنساء في العموم يخفن بشدة من مشاعر الوحدة أو من أوضاع اجتماعية معينة مثل الطلاق، ويخفن كذلك من الخيانة والهجر والإهمال والتجاهل وتأخر ترتيبهن في حياة الرجل. فإذا نجح الرجل في إقناع المرأة أنها آمنة من هذه التهديدات معه فإنها تستسلم له بسرعة لا يتوقعها. ثانيا، أمنح امرأتك الثقة. تستسلم المرأة للرجل الذي يمنحها الثقة ولا يشكك في عاطفتها، وهذه نقطة في غاية الخطورة. فالمرأة بطبيعتها أكثر إخلاصا في مشاعرها من الرجل، وهي تفضل أن تظل في علاقة حب واحدة عن التنقل بين رجال متعددين حسب ما خلقها الله عليه من السكون إلى رجل واحد، على خلاف الرجل الذي يميل بطبعه إلى التنوع والتجربة وربما حب أكثر من امرأة في نفس الوقت والزواج بأكثر من واحدة. ثالثا، أن يستمع الرجل إلى امرأته بشغف واهتمام. تتأثر النساء بطريقة لا يمكن تصورها بالرجل الذي يستمع إلى كلامها بشغف ويبدو مكترثا بما تقوله، فيخوض معها في أسئلة عن التفاصيل والزوايا ويناقشها وكأنه طالب أمام معلمه. امنح المرأة أذنيك تمنحك قلبها. استمع إليها بحب، وانظر في عينيها عندما تتحدث. لا تنشغل في أثناء الحوار معها بالجوال أو الأصدقاء أو الشرود. رابعا، إذا أظهر الرجل ضعفه بين يديها. إذا أردت أن تقنع امرأة ما بأنك تثق فيها كحبيب فحدثها عن بعض مخاوفك، وأحكي لها أحزانك وشجونك. اجعلها مستودع عواطفك، والسوف يمنحك هذا ميزة إضافية عن أي رجل آخر يحوم حولها. ففي ذلك تلبية مشاعر الأمومة في نفس المرأة، لذلك ترحب بأن تستمتع إلى مخاوفه، ولا تمانع في أن يظهر بعض الضعف بين يديها. خامسا، عندما لا يكون الرجل تقليديا، فالمرأة تميل إلى الرجل القادر على مفاجأتها والتأثير عليها بأمور غير متوقعة. أما الرجل الروتيني الذي يمكنها التكهن بتصرفاته فهي تضعه في المرتبة التالية. فالمرأة تميل إلى تجربة الحب غير التقليدية التي يظهر فيها الرجل صفاته الجريئة التي لا يمكن التنبؤ بها. سادسا، أن يداوم الرجل على إطراء امرأته باستمرار. إنها تنتظر كلمات الثناء والمدح من الرجل في المناسبات التي تستدعي ذلك، مثل ارتدائها ملابس جديدة أو الظهور بمظهر مختلف أو القيام بتصرف يستحق الإطراء.
الرجال الذي ينجحون في استخدام إطراء المرأة بطريقة لا تبدو متكلفة أو مصطنعة ينجحون في شق طريقهم إلى قلوب النساء بسلاسة ويسر، وسوف يكون لكلماتك مفعول السحر على من تحب. 7. أن يحرص الرجل أن يكون كريما مع امرأته. لا تكره المرأة شيئا في الرجل مثل البخل، فالرجل البخيل في نظر النساء رجل ناقص لم تكتمل رجولته بعد. لا يتعلق الأمر بالمستوى الاقتصادي للرجل، فالمرأة قد تحب الرجل الفقير الذي يهدي إليها وردة اقتطع ثمنها من مدخوله البسيط، لكنها لن تحب ثريا يضن عليها بهدية تناسب ثروته. 8. إذا أظهر الرجل انتماءه لعائلتها. المرأة تريد الرجل الذي يكون جزءا من عائلتها وليس مضادا لها، لذلك فإن الرجل الذي يندمج سريعا في عائلة المرأة وينشئ روابط قوية مع والديها وأخواتها وأقاربها يجد مكانه في قلبها أسرع من غيره. 9. عندما ينجح الرجل في إضحاكها. الرجل القادر على رسم البسمة وإدخال السعادة إلى روح المرأة قد يكون عملة نادرة بين الرجال، فالرجال بطبيعتهم أنانيون، عمليون، مشغولون طوال الوقت بأهداف وطموحات ورغبات شخصية. ما الرجل القادر على إسعاد المرأة إلى درجة إطلاق ضحكاتها فهو في نظرتهن رجل يهتم بهن وسيتمكن من تجديد الحياة كل يوم. 10. إذا شعرت أن امرأة أخرى ستأخذه منها. وهنا لا بد من أن يلجأ الرجل إلى السلاح الأخير فيظهر نفسه كأنه معرض للسرقة منها. إذا ظهرت امرأة أخرى منافسة وأبدت مجرد تلميح عن رغبتها في الرجل فإنها ستخوض حربا شرسة من أجلك.